كيفاش تبدا ببيع اوريفلام ودير مشروعك الخاص خطوة بخطوه؟ الا كنتي كتقلب على كيفاش تبدا مع اوريفلام وترد بيع المنتجات مشروع كيدخل الفلوس وفي حرية في وقتك، فهاد الفيديو غيوريك الطريق. شنو هي اوريفلام وعلاش دير فيها يديك؟ اوريفلام ماشي غير ماركة ديال الجمال، هي فرصة حقيقية لاي واحد باغي مدخول اضافي او باغي يبني business حقيقي ومحفز. دابا مع البيع عبر مواقع التواصل الاجتماعي ولا كلشي ساهل. الماركة معروفة بجوده عالية من المكياج والعناية بالبشره حتى المكملات الغذائية والروايح العالمية. كيفاش تسجل؟ الطريقة سهلة وبلا شي فلوس، تسجيل فابور وما فيه حتى تعقيدات. كتعمر غير واحد ال formulaire وفي نفس النهار تقدر تبدا تبيع. ملي كتسجل كتولي عندك مساحة شخصية في ال site ديالهم، تما كتلقى الكتالوج، البروموسيونات والادوات اللي غتخدم بها مع العائلة، الصحاب وال clients، وتقدر تطلب حتى الكتالوجات ديال الورق الا كنت كتفضل الطريقة التقليدية. التعلم والتطوير كلشي اونلاين. باش تبدا بداية صحيحه، اوريفلام كتعطيك تكوينات فابور اونلاين، دروس قصيرة سهلة وممتعة كتعلمك كيفاش تبيع، كيفاش تهضر على المنتجات، وكيفاش تكبر المشروع ديالك، كيفاش تجمع clients حقيقيين. اوريفلام كتعطيك ادوات رقمية واعرة بحال ShareAction باش تبارطاجي البرودويات في وسائل التواصل الاجتماعي وتوصل للناس اكثر. وزيادة على هذا الشيء كاين برنامج الترحيب. طلبياتك الاولى تقدر تاخذ برودويات قيمتها كتفوت 900 درهم غير 30 درهم تقريبا. هذه احسن طريقه باش تجربي البرودويات وتعرفي شنو تبيعي. نصائح باش تنجح وتكبر ارباحك. عفوا، اولا حدد شكون غتبيع ليه، شوف الناس اللي مهتمين بالجمال والصحة وهضر معاهم بطريقة اللي غتقنعهم. جرب وبارطاجي. احسن طريقه باش تبيعي هي ملي كتجربي ال produit راسك وكتعاودي للناس على التجربة ديالك الحقيقية. الثقة هي كل شيء. ثالثا، تعامل ك patron، اعطي وقت لمشروعك، تهلا في كليانك وسولهم واش عجبهم داكشي اللي شرا. كبر العائلة وزيد في الارباح. البيع بوحدو مزيان، ولكن باش تربح اكثر تقدر تبني مجموعة ديالك، عرض على صحابك وعائلتك يتسجلوا معاك، يا اما clients او كشركاء في التجارة. هكذا كتولي تاخذ عمولات على كل مبيعه في الشبكة ديالك، وهكا كيكبر الربح بزاف. اوريفلام هي الباب اللي غيدخلك لعالم المقاوله بكل سهولة وبدعم كبير. المهم هو الاستمرارية وانك تامن براسك.